ما اعطيته روشيته مال دكتور؟ لا. قلت له انطيني فاليوم طاق. نعم. كم حبه اخذت بكل كوب؟ وبقى دقيقة 1:30، بقى اثنين، لكن اثنين او ثلاثة دبيته. ابو البراك بلغته انه اعطيتهم كابتشينو مخدر. نعم. بعد ما اعطيتهم الكابتشينو وين رحت؟ رجعت على النقطة مالتي. راحم اربع شهداء سجن. امانه بركبتكم، شكو واحد بهاي الشغلة اذا ما تعدمونه. دعوهم عوائل الشهداء تدوين اقوالهم لكي ياخذ كل صاحب حقه. حكينا عن آلية انتمائك تنظيم داعش الإرهابي، ويا سنة انتميت؟ من ايام 2019 كنت العب اقلام بالصحراء، يطلعوا لي اربع دواعش من ضمنهم شخص يعرفني وزكاني يمهم. انا طلبوا من عندي اتعاون وياهم. ابو البراء قال لي انطيك البيعة وتعاون ويانا. ردد لي البيعة واي ابو بكر البغدادي والسمع والطاعة. ايش طلبوا من عندك داعش بعدها؟ طلبوا من عندي انطيهم شيء ينامون به، منوم، حب منوم انطيهم. انطيت فعلا، اتفقت وياهم، قالوا يوم السبت نتناك يم المقبرة ولا ما ترجع من السرية او تنطيهم وترجع. فعلا عاد يوم السبت او التحقيت بال10 بالليل نزلت، رحت عليهم قاعدين على السرية، قعدت يومهم سلمت عليهم وسويت لهم الكابتشينو، حطيت لهم كل واحد حبة ونص حب منوم، وانطيتهم عن شربهم ورجعت. على اول رجعت لقيتهم فعلا يم المقبرة واقفين. قالوا لي حطيته؟ قلت لهم ايه. قالوا متأكد من كلامك؟ قال ايه. قالوا لي هسه تروح على النقطة مالتك واحنا راح نتصرف. فعلا انا رجعت على النقطة بال3 بالليل، 3:30، سمعت الخبر المقتولين بالسرية. من اللي ألقى القبض عليك؟ نزلت بجلستي على البيت، جمعي الأمن الوطني لزموني.